سلام سلام حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير والصحة تاعكم لاباس. وانتم تشوفوا فيديو اليوم، واش راكم الزينات نتاوعي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحتكم. اليوم جيتكم فيديو جديد، فيديو مقتطفات بارك، ماهوش مهم ياسر، وزعفانه منكم، صح زعفانه منكم. المرة اللي فاتت قلت لكم روحوا نديروا شوية تفاعل في ال groupe، ندير لكم هدايا، ندير لكم تحديات، ما حبيتوش. المهم هذه ترجع لكم حبيباتي، دبروا راسكم. حبيتوا نديروا تفاعل، ما حبيتوش هذه ترجع لكم. المهم كما راكم تشوفوا حبيباتي، هذو البراج نتفكركم في الوصفة اللي درتها لكم في القناة من قبل، وصفه تهبل ديروها، فيها 3 كيلات سميد وكيله ونص فرينه والملح وكيله سمن ونص كيله زيت، ونطموهم بالحليب. تجي وصفه ولا اروع يا البنات، روحوا جربوها، ياسر جربوها ونجحت لكم. الطياب درت لكم الطياب تاع الطاجين ودرت لكم الطياب الاخر، الطياب تاع الطاجين normal تاع الكسرة يجي يهبل، يجي محمر من كل جهة. الطياب تاع المقله عادي يجي normal كيما راهم يديروه. شوفوا يا البنات هذه الوصفة ديروها وعينيكم مغمضين، وصفه ولا اروع، جربوها والله يا البنات ناجحة وهشيش هشيش بطريقة مش طبيعية، ويقعد لك نهارات. تقدري مثلا ديري كاع porte-manger كبيرة، مثلا الناس اللي راهم رايحين للعمرة ولا كش حاجة هذه الفترة، ولا عندهم دايرين وعدكم عرس ولا كش حاجة، هذا والله الاختبارات كما هذه الفترة اللي رانا فيها ذكا، ديري porte-manger كبيرة ودسيها وخلي عليه يا البنات، والله يشد لك وقت وهشيش هشيش ولا اروع. جربوه يا البنات والله ما تندموا. راح نخلي لكم وصفه بالتفصيل في صندوق الوصف، مع اني ذاك عطيت لكم حتى كاع التفاصيل نتاع الوصفة بلي وش فيها وطريقه نفسها. تبستي السميد مع السمن، السمن يكون بارد ما يكونش حامي، وديري الوصفة تاعك يا البنات، تجي هبل، فرحوا به العائلة تاعكم. كما راكم تشوفوا هنا دايراتو ولا lunch box ثاني مع الاختبارات، تقدروا تبعثوه معاهم، وفيه التمر، ماهوش ماكله صحية، ماهوش حاجة برك فيها الشيكولا وصوالح هذونا. درتها من lunch box مع الدقله واحدة فرماج كما هو موضح في الفيديو. هذه فكرة مادامكم في النهارات تاع الاختبارات، جات ولا اروع يا البنات. حبيباتي اللي وصلوا هذه المرحلة من الفيديو، حاولوا انكم ديروا لي j'aime، تعليق زينون كيما نتوما، باش تطلع القناة نتاعي ونتحفز وندير لكم وصفات. والله يا البنات من كثر ما كاش تحفيز خلاص ذرحت، وليت نذرح باش نجي نصور، اصلا تصويري تعب، ونزيد ما نلقاش تفاعل مستحيل راح نتفاعل انايا. المهم حبيباتي شوفوا هذه الوصفة ولا اروع، جربوها ان شاء الله وما تندموش. شوفوا البنات بالطبع جاو، ونشكر كامل الزينات اللي راهم يعلقوا لي تعليقات الزينة، راكم برك راهم كاين حبيبات برك اللي علقوا، نشكركم ياسر، ربي يحفظكم ان شاء الله. كما راكم تشوفوا هنا نهار من ذاك درت المحاجب، كنت تحديت الزوج قلت له خلاص المنتخب الجزائري يخسر، ما همش يلعبوا مليح، وفعلا ما كانوش يلعبوا مليح، صح ما يكذبش، انا تحديته على اساس يخسروا ما يطلعوش مستحيل. قال لي واش راكي تقولي يربحوا؟ قال لي خلاص شوفي نتحداك بلي اذا ربحوا ديري لي محاجب، اذا ما ربحوش نشري لك عشاء من برا. بصح زهري ونعرفوا ايش جيت نتحداه، درت المحاجب كما راكم تشوفوا يا حبيباتي. العجينة راني ثاني خليتها لكم في صندوق الوصف، عجينه تاع مسمن normal، والحشوه درت بصله طيبتها، نظن اني مهبطه فيديو شورت عليها. درت البصله ذوبتها كامل مليح، ومن بعد درت الفلفل ذوبته، ومن بعد درت الطماطش، وندير شوية حشاوش والزيتون باش يبنن برك، لا ماء لا توابل. هذه الوصفة تجي ولا اروع، جربوها حبيباتي والله ما تندموا، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. نقول لكم هنايا في امان الله وحفظه، مع السلامة.